شوفوا الاخوان السياسة ديال الذباب المخزن المغربي كيفاش داير. وشربوه القرقوبي، وزيادة على ذلك انه ما بقاش عاقل على شنو كيدير وشنو كيديروا فيه، وانما عقل على 14 الواحد اغتصب، انه كان فاقد الوعي ديالو. وبالمناسبة هذه السياسة بروتوكول على ذاك المهاجرين، ذاك الحراقه اللي تيمشيو مساكن قاصرين لذاك الشمال، وداك والمشاكل اللي كتوقع في المثل ذاك القاصير اللي حقراتو la marine المغرب. هذا كامل كينتج على السياسة والبروتوكول كيفاش كيمشي هذا المغرب، والسياسة ديالكم فاشلة. الشاب المغربي قاصر والله ويتلاقى مع الافارقة المهاجرين والله ما يتعداو عليه. الالوفات ديال الحراقه من العمر من 12 سنة حتى 50 سنة، كلشي تيحرق، كلشي باغي يحرق. الكلاب. علاش الدراري كتمشيو للشمال كتلقاو تما الالوفات ديال الشباب والقاصرين، يعني اطفال باغيين يخويو هاد البلاد، وهذا هو العائق ديالكم. نتوما بغيتو ترعبوهم، احقاره كاينين السفاحه اللي كيغتصبوا الشباب وكذا. والله اسيدي وهاد الشباب كون يجيو عند بنادم ويقول له اغتصبني ما يغتصبوا. علاش؟ بنادم ما بقاش كيفكر اصاحبي في الجنس، الانسان ولا تيفكر في الحياة ديالو هي الاولى، في الحرية ديالو هي الاولى. وانتم راكم ملاضي الدباب، خطيني منكم، انا تنهضر معاكم خطيني منكم. والله يا دير امكم كاينه محكمة لاهاي ما تنعرف فيها حتى قرد، حتى قرد. وانا كأمم متحدة الحماية الدولية كنطلب الحماية الدولية. داك حسبت لكم راني انا بوحدي، ما رانيش بوحدي. تحية للرجال.